السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم بغيت نتقاسم معكم واحد الفيديو. غادي نمشي ناخذ نظاظر جداد، هادو صافي 3 ساعتهم، غادي نبدلهم وناخذ هادين اخرين جداد. وبغيت نوريكم دابا شنو غادي نلبس باش نخرج. الحوايج اللي لبست: سروال وتريكو. غادي نهز ال sac هذا، ها ويلا بينا. مشيت بعدا صوبت شعري عند كوفور، ودابا عاد غادا للمحل ديال النظاظر. بالنسبة للنظاظر، مشيت البارح خديت العبار ودوزت على عيني، واليوم مشيت باش شفتهم، جربتهم مع وجهي، شفت واش هما هادوك ماشي رخافين. زاد زيرهم لي شويه، والصراحة جاوني هما هادوك زوينين. وتقولوا لي في commentaire كيفاش جاوني. خديت هادو وما عجبوني، وغادي نساليكم دابا شوية هنايا في كوسومات الزينين، نوريكم البلايص هنايا شويه. هادو مصايبين باليد، هاهم، شوف شوفوا شحال زويونين. هادو مخيطين خلاص، هاهما. شوفوا هادو شحال زويونين، هاد الديكورات، الالعاب، شوفوا هادو. حنا وزهرنا غادي ناخدوهم، غادي نحلوهم ونشوفوا شنو فيهم. هيا تاخذ واحد، خدات هاد اللون هذا، حنا نشوفوا شنو فيه. Deve pagare prima. Non pago, dice che non pago. Dice che. انت وزهرك. ها انت وزهرك. انا وزهري، المهم شي حاجة مصايبه باليد. هاي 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 الحويلقات، شوفوا، ها انتوما شوفوا. Questa è una specie quella che ho io, quello che ho fatto a Venezia, quelle Murano. عطاتهم ليا هما. شوفوا هادو. هذه الحلفه مصايبه naturale. هذه لويزا. Questo è un profumo. ها هي اللويزه. Sì, no, il rosmarino serve per i capelli, per involtire il cuoio. ها هو الورد. E acqua alle rose invece per la lavanda sono profumazione. الخزامه. ها هي. Te lo faccio sentire. Questo نشم serve ريحته. هذا الروح ديال لويزا. هذا. الروح ديال لويزا، الروح ديال rosmarino. ريحتها زوينه. شم هادي. Lavanda questa. Sì, lavanda. شي ريحتها زوينه. Sì, questo è sapone. هذا ديال ماورد، ها هو. ها هو ديال الماورد هادو. È sapone مقطر. all'aloe vera. ماورد مقطر. Lavanda e rose costano 6, quello al rosmarino شوفوا هادو. Una cicatrizzazione naturale. Guarda. Del rosso. شوفوا هادو شحال زوينين. Per le pelli delicate, per i bambini. الشبكة ديال الحمام هادي، ها ديال انتم. الغسيل. ديال الغسيل، ها انتم. هذا مصايب داكشي ديال العود، ها انتم. كل واحد وشنو عنده. شوفوا. شوفوا هاد المونيكا شحال زوينه. كلشي مصايب باليد. هنا قلت لكم كلشي مصايب باليد. هذه مصايبه بالجلده ديال الحية. الحية. Serpente. هادي مصايبه بالجلده ديال الحيه. هاد المحل ديال الحوايج ديال الحفلات. هاد المحل بوتشي. كلاوديو بوتشي. كلاوديو بوتشي. كلاوديو بوتشي هاي. هادو ديال هادوك اللي موالين البسكليطات اللي غادي يوصلوا نهار الثلاث، حيت البلاصة اللي ساكنين فيها غادي يوصلوا ليها نهار الثلاث، ودايرين هاد ال kit. المهم ال tour دايرين ال kit، ها نتوما شوفوا. في هذا المحل كيبيع الحوايج الخاصين بالعرايس. شوفوا ها انتم، شوفوا الناموسيه ديال العروسه، ها انتم. نتمنى يكون عجبكم الفيديو ويكون عجبكم النظاظر اللي خديت. ما تنساوش تردوا عليا في ال commentaire كيف جاكم النظيضرات، وشكرا لكم بزاف. ما تنساوش تخليو شي متابعه و j'aime باش يبقى يوصلكم الجديد. bye bye.